خير. في إطار مبادرة كل يوم شاعر عن المجلس الأعلى للثقافة، أقرأ نص لا ريح ترفق بالفتى. عيناك تندلعان حربين انتظرتك خارج الأطلال، داخل قلعة صورتها بالعازفين وبالرماة الورد صوب الداخلين إلى القصائد. لا رماح هنا، هنا سرب من الذكرى وتسعة أخيلة. عاد المسافر لا غمام يظله، كل الطريق معارج ساقاه سنبلتان تختصران تاريخ الرجوع من الحقول القاحلة. في الليل مبتسمان بيت للحطيئة، دمعة لجرير حين قتلنا عيناك يا بنت اليمام. مدينتان تلوحان لشاعر من قرية زرعته وانتظرته حربين، استقام العود ثم تورقت أغصانه، والآن أصبح توتة تروي الحواديت القديمة عن حروب مقبلة. وأنا وأنت كما روت ريحانة زهر يوشي حمرة الرمانة، وأنا وأنت النهر والجسر الممدد فوقه والعابرون خسائر مترجلة. وغدوت مذ ودعتني ليلا يرقع في الصباح إزاره، ظلا تفك صبية أزراره، حزنا سيفشي في المساء أسراره وحقائبا من أسئلة. قبل النهاية لم يكن متمرسا في العزف، كان ربابة لم تحفظ الموال ملقاة على ظهر الجدار، تنس كالتمر المعتق ما تيسر من حنين للعراجين التي تشتاق له. لا ريح ترفق بالفتى، ريش قديم أودعته يمامة في العش وانصرفت، مواسم لم تعاوده استقر به المقام على شجيرات وله. خذ جرعة أخرى سأسكب ما تبقى في الجراد على خطاك. الرحلة ابتدأت، ورب مودع لا يلتقي أبدا مودعه، وذلك ما حكاه لنا خيال عابر في بال مرآة ببيت الأرملة. بعد النهاية لا خيول ولا مجاز، السرج منقطع ضفيرتها الطويلة ضمدته، الحرب واقفة على الأعتاب، لا حجاب لا أبواب تدفع عن مدائننا الصهيلة، وسيف قائدنا تناوبه النحول، ولست أدري ما أقول، أنا القتيل على حدود طول القلة، ولربما سأقوم في الغد ضائعا مني الحصان وأفر صوب شفاهك الخضراء إذ عيناك تندلعان. نص بعنوان عزلة. كأي مريض بداء الزهايمر لا أنتوي أن أعد سنين التي احترقت في القصائد والضحك والنوم والذكريات الحزينة. هويت الأغاني ولا أتذكر منها سوى أنني كنت أهوى الأغاني على شاطئ في مدينتي، لا أذكر الآن هذه المدينة. أنا مدمن السأسآت كناعورة ما تزال تدور بفعل الحمار الصداعي ولا أنتمي للسكينة. وأذكر أن الدواء يجرح أوعيتي مثل آخر تلويحة في وداع الحبيبة، لا تسألوا ما اسمها. باختصار أنا الآن صرت سؤالا عديم التفاسير كالغري، والأمس واليوم صرنا جميعا مجازا بغير قديم. ولم يبق من بين كل الشخوص التي صاحبتني طوال الرواية
بنتي وصاحبتي أصدقاء القدامى فتاة على حافة الذكريات سوى رجل أشيب الرمش والحاجبين يقابلني في الصباح بشوشا فأضحك يضحك أسقط يسقط مثلي ومثلي يجرب دمع الحنين عيونا أقوم وفي يدي المشطو في يده المشطو منتفشا شعره في المرايا فأرحل دون سلام فيبكي وفي يده المشطو ناهيا على هذه الحال كل صباح وفي الليل يلبس ثوب النحيل وفوق زجاج المرايا يبيت طبيعية سأتي إذن كأي مريض بداء نسيت شكرا.